أقسم بالله العظيم أن لا أتحيز إلى أحد الجنسين، وأن أبذل قصارى جهدي في توضيح الفروق الجوهرية بين الرجال والنساء بمنتهى الحيادية لتحسين العلاقات الزوجية. نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. المهم سيبكم من المقدمة اللي فاتت خالص ويا ريت تنسوها، بس أنا كنت عايزة أثبت حسن نيتي كده للرجالة وأكد لكم إنه فعلا الفيديو ده حيادي جدا. وبرضه أحب أوضح للستات إن أنا برضه مش هاجي عليهم. إيه ده؟ أمال أنا جاي أعمل إيه في الفيديو ده؟ أنا جاي هنا في منطقة حيادية، ولا هنصف الستات على حساب الرجالة ولا هنصف الرجالة على حساب الستات. أنا جاي النهاردة أوضح حبة فروق واختلافات هتفيدنا كتير جدا في علاقاتنا مع بعض. فلو أنت أول مرة تشوفني، أنت هنا في برنامج راديو لتلخيص الكتب، وأنا ميرنا أنور. في البداية كده خلينا متفقين ان مع ضغوط الشغل والحياة ومع توقعات العالية جدا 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 للرومانسية بسبب طبعا السوشيال ميديا والافلام اللي معظمها بتصدر لنا في معظم الوقت صورة للكابلز او اي اتنين متجوزين بصورة تكاد لا تمت للواقع بصلة، ورغم ان احنا اغلبنا عارفين كده بس برضو مصممين ان احنا نصدقها. فده خلى نجاح العلاقات بين الراجل والست تحدي كبير جدا في وقتنا دلوقتي، لكن فهمك لطبيعة الطرف التاني هيخلي الموضوع أسهل. فكرة بقى أنا عاوزاه شبهي وأنا عاوزها شبهي اللي مسيطرة علينا دي فكرة غير واقعية بالمرة. وخلي بالك أنا هنا مش قصدي التشابه في القيم، التشابه في القيم مش موضوع حلقتنا خالص النهاردة. كمل معايا شوية وانت هتفهم أنا قصدي ايه. الستات والرجالة مختلفين وجدا كمان، وفكرة ان انت تتوقعي من شريك حياتك او انت تتوقع من شريكة حياتك انه يستجيب ليكي بالطريقة اللي انت عاوزاها او الطريقة اللي انت شايفاها صح او الطريقة اللي انت بتعملها بيها، ده مش هيحصل ومش صح. وللأسف كده انت او انت من غير قصد، حطوا 100 خط تحت من غير قصد عشان هي محور الفيديو بتاعنا النهاردة، بتخليه يحس ان هو مش كويس كفاية بشخصيته الحالية، في حين ان ده مش قصدك خالص وانت بتحبها وانت بتحبيه. طب هنعمل ايه دلوقتي؟ دلوقتي هندخل في الموضوع على طول عشان نحل المشكلة دي وننقذ ما يمكن انقاذه. فهناخد الكتاب اللي معانا النهاردة وهو كتاب الرجال من المريخ والنساء من الزهرة لجون جراي، وهو خبير في مجال التواصل والعلاقات. الكتاب ده لازم تسمعه لو انت في علاقة خطوبة او في علاقة جواز او داخل على اي حاجة منهم. مش بس كده، ده كمان هيساعدك في علاقتك مع الجنس الاخر بشكل عام. فلو انت بنت الكتاب ده هيخليكي تعرفي الفرق في التفكير بينك وبين اخوكي او باباكي، ولو انت ولد الكتاب ده هيخليك تعرف الفرق بينك وبين اختك او مامتك. وبمعرفة الفروق والاختلافات بيننا وبين الجنس الاخر عموما ده يخلينا نفهمهم اكتر ويفهمونا اكتر، هيخلينا اكتر تسامح، هيخلينا نستحمل بعض، هنسهل الحياة على بعض. تعالوا بقى ندخل في الموضوع ونشوف الكاتب بيقول لنا ايه، وجهز القهوة بتاعتك عشان احكي لكم حكاية حلوة قوي. كان يا مكان كان في رجالة عايشين على كوكب اسمه المريخ، وفي يوم بيبصوا عن طريق مناظرهم المكبرة اكتشفوا اكتشاف جميل. اكتشفوا ايه؟ اكتشفوا اهل الزهرة وحبوهم من اول نظرة. طبعا ما احنا نتحب من اول نظرة الجديد. في قسم، انت قايله قسم، اسكتي. المهم ان اهل المريخ ما سكتوش واخترعوا سفن فضائية عشان يروحوا بيها بسرعة لأهل الزهرة، وفعلا راحوا واهل الزهرة رحبوا جدا جدا بيهم، وبصراحة هم كمان حبوهم من اول نظرة، والحب بينهم كان سحري. كانوا مبسوطين جدا بالحياة مع بعض ولقيوا متعة رهيبة في اختلافاتهم. قضوا شهور يتعلموا عن بعض ويكتشفوا احتياجاتهم المختلفة وتفكيرهم وسلوكياتهم المختلفة، وعاشوا في حب. الله يا جماعة، الله، روعة البدايات. حلوة البدايات كلها حكايات. قطعت القصة، أنا آسفة جدا، هنكمل. رجالة المريخ عشان هم أقوياء وبيتحملوا المسؤولية قالوا لأ، ما احنا مش هنفضل عايشين على الكوكب عندكم، تعالوا معانا الكوكب بتاعنا. فالستات في الزهرة طبعا بسبب ان هم كائنات عاطفية قالت له لا، انا عايزة اعيش جنب امي. فهم الاتنين قرروا يروحوا حتة وسط، قرروا يسافروا الارض وما كدبوش خبر، وتاني يوم كانوا وصلوا للارض وعاشوا في تبات ونبات وخلفوا صبيان وبنات. بس للأسف مش ده اللي حصل حاجة ما كانتش متوقعة. جو الارض اثر عليهم، وفي يوم صحيوا عندهم فقدان ذاكرة وناسيين كل حاجة اتعلموها عن اختلافاتهم. أهل المريخ وأهل الزهرة نسيوا إن هم أصلا من كواكب مختلفة، وإن المفروض يكونوا مختلفين، وكل حاجة اتعلموها عن اختلافاتهم اتمحت من ذاكرتهم. ومن اليوم ده بقوا دايما على خلاف. وانتهت روعة البدايات، ومفضلش غير الأسئلة اللي كلنا بنسألها: إزاي ده حصل؟ ليه ده حصل؟ إزاي وصلنا لكده؟
ايه اللي وصلنا لكده؟ بس لا، الحكاية ما انتهتش لحد هنا، الحكاية لسه هتبتدي. هنتعلم تاني وهنعرف اختلافاتنا، ومع كل اختلاف هتعرفوه هتحسوا ان السور اللي بينكم وبين شريك حياتكم ابتدى يتهد. ويلا بينا نشوف اول اختلاف. الفيديو ده متقسم ل3 اجزاء. اول جزء المقدمة اللي احنا قلناها، تاني جزء ازاي الراجل المريخي يتعامل مع الست الزهرة، تالت جزء ازاي الست الزهرة تتعامل مع الراجل المريخي. فلو انت ست وعايزة تسمعي الجزء الخاص بيكي تقدري تسمعيه، ولو انت راجل وعايز تسمع الجزء الخاص بيك تقدر تسمعه. بس نصيحة مني ان لازم سواء راجل او ست تسمعوا الاتنين، وهتعرفوا ليه لما توصلوا للاخر. دلوقتي بقى عاوزة الرجالة تركز معايا قوي، والستات كمان. اكتر شكوى هتسمعها من اي ست ان الرجالة مش بتسمع، ما بقاش يسمعني، ما بقاش يحبني زي الاول، وهو يا عيني هيتجنن. يا ستي ازاي ده انت بقالك ساعه بتحكي وانا عمال سامعك وعمال اديكي في حلول، انت ما فيش حاجه نافعه معاكي مهما اعمل كاني ما عملتش. وهنا بقى مربط الفرس. تعال اقول لك المفاجاه واصدمك، الست لما بتحكي ما بتبقاش عايزه حلول، بتبقى عاوزه حد يسمعها فقط لا غير، حد يتعاطف معاها، عاوزه تتكلم، عاوزه تتسمع. طيب تعالى بقى لو رجعنا بالزمن لورا وقبل اهل الكوكبين اصلا ما يكتشفوا بعض، وقبل ما يجوا الارض، ونشوف الحياة كانت عاملة ازاي على كل كوكب، واحنا هنفهم اكتر. اهل المريخ النتائج عندهم كانت اهم حاجة، النجاح والانجاز هو اللي بيحسسهم بقيمتهم فعلا. كوكب اقوياء كده، الرجالة هتفرح قوي بالكلمة دي، بيحبوا الصيد وبيحبوا العربيات ومهتمين بالرياضة. من الاخر كده يا زهرة، هما بيهتموا بالاشياء الملموسة اكتر من المشاعر، سابولنا احنا المشاعر. فحتى لما جم الارض في الوقت اللي الستات بتحلم فيه بالحب، هم كانوا بيحلموا بايه؟ كانوا بيحلموا بالعربيات الفخمة، كانوا بيحلموا بالتكنولوجيا، كانوا بيحلموا بالاجهزة السريعة. وطبعا وبحكم شخصيته القوية دي فهو غالبا بيعالج مشاكله بنفسه، ونادرا ما بيحكي لحد الا، وركزي معايا في دي، الا لو فعلا احتاج نصيحة من حد بيحترمه وواثق فيه. فالكلام عن المشاكل على سطح المريخ هو دعوة صريحة لتقديم حلول، وده اللي بيخلي الراجل بالفطرة يقدم حلول مجرد ما الست تبدأ تشتكيله وتحكيله عن مشاكلها. دي طريقته في إظهار حبه واهتمامه بيكي، عاوز يفيدك، عاوز ينفعك، عاوز يساعدك. يا عيني دول طلعوا غلابة بجد، احنا هنطلع ظالمينهم ولا ايه؟ ولا ظالمينهم ولا ظالمينا، تعالوا نكمل. بس للأسف أيها المريخي، الأعمال على الأرض مش بالنيات، فلازم تعرف طبيعة الست اللي قدامك. اصل هي هتيجي تحكي لك عن مشاكلها، فانت تقدم حل وهي تفضل متضايقة. يقوم ايه بقى، انت طبيعتك كمريخي هتحس ان انت مش قادر تساعدها وانها لسه زعلانة، فغصب عنك استماعك ليها هيكون اقل واصعب، مش هتكون قادر، لان انت هتحس ان كلامك معاها ملوش اي لازمة، فهي تحس ان انت ما بقيتش تسمعها، ونفضل نلف حوالين نفسينا في دايرة ما بتنتهيش، مش عارفين البداية كانت فين وايه اساس المشكلة ومين متضايق ليه ومن ايه. بس البداية كانت في الحل اللي انت قدمته. تخيل الحل اللي انت قدمته بقصد واحد وحيد، هو حب واهتمام، هو اصلا اساس المشكلة. للأسف هو اساس المشكلة. الستات عموما بتتكلم علشان ترتاح، مش عشان عاوزة حل، فكل ما اتكلمت اكتر كل ما ارتاحت. اما بقى كل ما قطعتها كل ما هي حست ان هي مش مرتاحة، وان انت كده هنبدأ من الاول، انت كده كأنك ما سمعتهاش اصلا في ولا كلمة هي قالتها، هي مش هترتاح. ولما نيجي لحياة الستات على كوكب الزهرة هتفهم اكتر. فبلاش تقطعها بالحلول حتى لو قصدك كويس، وبلاش تشوفها رغاية او توصل لها ان هي مكبرة الموضوع قوي وان هي اوفر والموضوع ابسط من كده. لا، هي دي طبيعتها العاطفية. وخليني اقولك ان طبيعتها العاطفية اللي ممكن تكون مضايقاك في النقطة دي ليها جوانب تانية حلوة جدا، انت اكتر واحد مستفيد منها. تعالوا نحكي بقى حكاية لذيذة كده عن حياة زهرة ومريخي ويوم في الارض. توم وميري 2 متجوزين. ميري الزهرة اللي معانا في الحكاية دي، وركز فيها قوي عشان منها هتفهم طبيعة الست اللي معاك. ميري بعد يوم شغل متعب وطويل رجعت لتوم وقالت له انا تعبانه جدا، انا ضغط الشغل تعبني جدا، انا مش قادره استحمل اكتر من كده، انا حتى ما بقيتش لاقيه وقت لنفسي. راح توم قال لها ايه، ما تسيبي الوظيفه دي، انت ما حدش جبرك ان انت تشتغلي، سيبيها واقعدي في البيت، وفي الوقت ده دوري على شغلانه تانية تكون مريحه اكتر وتكوني بتحبيها ومبسوطه فيها. هنا ميري ردت وقالت له بس انا يا توم مبسوطه في الشغلانه دي وبحبها، بس المشكله ان هم عاوزين نغير كل حاجه في يوم وليله. لا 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 لا, لا مالكيش دعوه بيهم، اشتغلي على قد طاقتك، فكك منهم. عارفه يا ميري، انتي مشكلتك ان انتي بتقلقي قوي وبتفكري كتير في كل حاجه، وده اللي مخليكي دايما مش مبسوطه.
طبعا ميري هنا تكون هتتجنن وتقول له لا يا توم، انا مش دايما مش مبسوطه، هو انت مش قادر حتى تسمعني؟ توم بقى يا نهار اسود، هو انا كل ده ومش بسمعك؟ اعمل ايه تاني؟ وطبعا عارفين الباقي. ودلوقتي بعد ما فهمنا طبيعه المريخي واحتياج الزهره، شايفين ان الاتنين مش غلطانين. الغلط هنا ان توم وميري بس لسه مش عارفين الاختلاف ده، فدي شكل الحياه ما بينهم. ميري شايفه ان هي ما لقيتش التعاطف والاهتمام اللي هي بتدور عليه، وتوم شايف ان مجهوده وحلوله ملهمش اي لازمه، وميري دي مش بيرضيها اي حاجه ولا نافع معاها حاجه. وللأسف ده شيء محبط جدا للطرفين. فيا عزيزي المريخي، مطلوب منك في المرحلة دي تستمع وما تقدمش حلول. وخلي بالك الكاتب دايما طول الكتاب استخدم كلمة استمع مش اسمع، والفرق بينهم عظيم. الاستماع ان انت تكون بتسمع ومدي كل طاقتك وتركيزك للطرف اللي قصادك، والطاقة والتركيز والاهتمام ده بيوصل للطرف التاني. اما السمع فانت ممكن تكون ماسك موبايلك فانت كده سامعها، لو مراتك بتتكلم وانت ماسك الموبايل فانت كده سامعها بس مش بتستمع ليها. المطلوب واللي الست عاوزاه هو الاستماع. توم، يومي كان صعب جدا النهارده، انا تعبانه جدا. معلش يا حبيبتي، ربنا معاكي، انا عارف ان انتي بتتعبي جدا في شغلك، ربنا يقويكي. شايفين الموضوع بسيط ازاي؟ وطبعا في وقت الزهرة بتبقى عاوزة حل بس بتطلبه. لما الزهرة بتكون عاوزة حل هي بتيجي وتطلبه، هتقولك انصحني، هتقولك ايه رأيك في المشكلة الفلانية دي، ساعتها بس هو ده هيكون الوقت المناسب لتقديم حلول. غير كده زي ما اتفقنا هتستمع بس. وبرضه يا زهرة انا عمالة اقول للراجل يعمل ايه وما يعملش ايه، انا عارفة ان ده الجزء الخاص بيه في الكتاب، بس برضه معلش انا عايزة اقولك ان انت ليكي دور في حاجة. عارفة مشكلة الرجالة الكبيرة هنا هي ميزتهم. بمعنى ايه؟ المشكلة الكبيرة ان الرجالة دول اقوياء بيتحملوا المسؤولية، فبيبقى صعب عليهم جدا يحسوا ان الست اللي معاهم متضايقة من غير ما يقدموا لها حل. هو شايف ان انتي مسؤولة منه مسؤولية كاملة، ودوره ان هو يساعدك ويحللك كل مشاكلك. ده لو في مشكلة في شغلك وهو ما عندوش حل ليها ده بيحسسه باحباط وبيتضايق. تخيلي وانتي اللي بتزعلي منه عشان خاطر قدم لك حل، وفاكره ان هو كده بيقطعك وان هو بينهي الكلام معاكي وعايز يخلص منك، عايز ينزلك من على ودانه. ينفع كده؟ فبعد ما فهمتي طبيعته كمريخي لازم تفهمي ان هو كده بيحبك، ودي لغه الحب والاهتمام على الكوكب بتاعهم. انا عارفه ان انتي دلوقتي بتسالي طب امتى ازعل، انا كده بوظت كل خاطرك. غالبا بعد الفيديو ده الستات هي اللي هتكرهني مش الرجاله، او الاتنين. بس انا هقولك برضو امتى تزعلي. عارفه امتى تزعلي؟ لما الراجل يسكت خالص ولا يديكي اهتمام وتعاطف ولا يقدم لك حلول، يفضل كده يهزلك راسه قال يعني بيستمع ليكي وهو في الحقيقه بيسمعك وماسك موبايله يقلب فيه. فبلاش بقى تتوقعي منه ان هو يبقى زيك بالظبط ويستجيب ليكي بنفس الطريقه اللي انت بتستجيبي بيها لصاحبتك لما تحكي لك عن مشاكلها، وانت ما تزعلش منها وافهم طبيعتها وما تاخدش الموضوع بصفه شخصيه قوي كده، الموضوع ملوش علاقه بيك. وعشان ننهي النقطه دي وندخل على الجزء التاني من الكتاب ونشوف الرجاله برضو بيزعلوا من ايه احسن يفتكرونا مستقصدينهم ولا حاجه. بص يا سيدي، انا هبسطها لك وهجيب لك من الاخر خالص. عارف احساسك وانت بتلعب بلاي ستيشن بالهدف؟ هو نفس احساسنا واحنا بنحكي ونفضفض بلا هدف، بس هو بلا هدف بالنسبه لك، بس هو لينا احنا ليه هدف كبير جدا. نفس موضوع البلاي ستيشن احنا ممكن نكون شايفينه بلا هدف بس هو بيبسطك وبيريحك انت. نيجي بقى للرجاله احسن يفتكروني نسيتهم عشان انا زهره بقى وكده، بس ده عمره ما هيحصل. فيلا بقى الستات تركز معايا قوي كده. طبعا الرجاله انا عارفه انه طالما ما قلنا هنتكلم عن الرجاله واللي بيزعلهم فانتوا كده كده مركزين. اكتر شكوى هتسمعوها من الرجاله سواء في الشغل او هم قاعدين على القهوه بنبقى ماشيين كده بنسمع هم بيقولوا بيشتكوا من مراتاتهم كتير جدا. توديش جوزك القهوه، ان الستات دايما بتنتقدهم ودايما عاوزه تغيرهم. بس خليني اوضح لك ان الفكره مش كده خالص، وما تاخدش كلام على ان هو دفاع عن الستات علشان انا ست. لا، ده جون جراي الراجل هو اللي كاتب الكلام ده في الكتاب. الفكره ان الزهره الجميله الكيوت الحلوه دي ربنا خلقها بعاطفه الامومه من وهي قد كده، حتى من غير ما تقولك تكبر وتبقى ام. فعاطفه الامومه دي جواها، فدايما لما بتحب حد بتحس ان هي برضو مسؤوله مسؤوليه كامله عن تطويره للاحسن، فبتستنى اي فرصة تيجي عشان تقوله يعمل ايه وما يعملش ايه، اعتقادا منها ان هي كده بتساعده وبتخلي بالها منه. بس طبعا هو بيشوفها العكس خالص، بيشوفها ان هي بتتحكم فيه وان هي مش بتحبه، لان هي لو كانت بتحبه هتقبله كده زي ما هو. بس زي ما رجعنا وشوفنا الحياة على كوكب المريخ كانت عاملة ازاي، تعالى نرجع ونشوف الحياة على كوكب الزهرة كانت عاملة ازاي قبل ما نيجي الارض. الزهريات قيمهم
الزهريات قيمهم مختلفة، بيقدروا الحب والجمال والعلاقات والتواصل، حاجة كده كيوت. بيقضوا وقت كبير في مساندة ومساعدة ودعم بعض. عندهم التواصل والمشاركة مع بعضهم هي اللي بتحسسهم بالإشباع وبتحسسهم بقيمتهم الذاتية. العلاقات عندهم أهم من التكنولوجيا. يعني عارف انت الوقت اللي انتوا كنتوا قاعدين فيه كمريخيين كده، قاعدين بتلعبوا بلاي ستيشن او قاعدين على القهوة بتناقشوا فكرة مشروع جديد، كنا احنا كزهريات كده قاعدين بنحكي وبنفضفض مع بعض وبنعيط وبنقدم الدعم لبعض وبنساعد بعض، بنشرب شاي بلبن وبناكل كيكة. حياة دافية كده وجميلة ورقيقة. ده طبعا غير اللبس المختلف اللي الزهريات كانوا بيلبسوه كل يوم حسب مشاعرهم. ده ممكن يغيروا اكتر من مرة في اليوم لو مشاعرهم اتغيرت. طبعا انتوا كرجالة لما بتشوفونا بنعمل كده بتستغربونا جدا، بس هو ده احنا بننبسط كده. الحكاوي والفضفضة والبوح عن المشاعر اهم حاجة هناك. وعلى كوكب الزهرة خلي بالك تقديم النصيحة والمساعدة مش ضعف. عكس بقى خلي بالك على كوكب المريخ. على كوكب المريخ الرجالة مش بيحبوا تقديم النصيحة الا لو طلبوها، فالراجل ممكن يتضايق من النصيحة طالما ما طلبهاش ويحس ان اللي قدامه مش واثقه فيه ومش واثقه في قدراته. عادي جدا، ما انت كمان بتتضايقي لما هو يقدم لك حلول طالما ما طلبتيهاش واحده بواحده. فانت كست لازم تحسي وتقدري حساسيه الراجل في النقطه دي، وما تاخديش الموضوع بشكل شخصي وان هو مش طايقك وان هو مش قابلك كلمه وانا كل ما اكلمك كلمه تتضايق. لا، دي طبيعته. احنا كستات طبيعتنا ان لو كل حاجه ماشيه تمام فممكن تبقى افضل، اما هم كرجاله فشعارهم لو شغاله تمام سيبها في حالها، ما تصلحش حاجه الا لو تعطلت. وطبعا ده بنشوفه في الفرق مثلا في البيت اللي عايش فيه راجل لوحده او البيت اللي فيه ست عايشه مع راجل. فمثلا الراجل عمره ما هيصلح حاجه في البيت او يجيب حاجه جديده الا لو الموجود باظ. اما بقى الستات فغير كده خالص، كل شويه حاجه جديده علشان هي شايفه ان البيت كده هيبقى مريح اكتر واحلى. فمثلا كل فتره ممكن ترجع البيت تلاقيها مغيره النظام علشان شايفه ان كده شكل البيت ممكن يكون احسن. التحسين والتطوير من طبيعتها، هي كده دايما شايفه ان كل حاجه ممكن تبقى احسن، ومش معنى كده ان اللي موجود مش عاجبها خالص، بس طالما ما في احسن ليه لا. بس للاسف يا زهره هو بيستقبله بطريقه مختلفه خالص، وبتوصل له رساله انه تعطل ولازم يتصلح، لان ده معناه كده بصوره غير مباشره على الكوكب بتاعهم. وتعالي اقولك حكايه توضح لك اكتر. توم وميري كانوا خارجين في يوم يتغدوا في مطعم مع اصحابهم. توم كان سايق العربيه وبعد حوالي تلت ساعه كان بيلف فيهم حوالين نفس الميدان وبيرجع لنفس الشوارع. كان واضح جدا لميري ان هو تاه، وقالت له طب ما تسال اي حد ماشي كده او اتصل بحد من اصحابك يوصف لنا الطريق. توم سكت خالص لغايه لما وصلوا المطعم، بس للأسف فضل طول الخروجة ساكت ومتضايق، وميري مش فاهمة ايه اللي بيحصل او هي عملت ايه. من ناحيتها هي بتحبه وبتهتم بيه وخايفة عليه وعلى تعبه، ومن ناحيته هو شايف ان هي مش واثقة فيه وقللت منه. يا نهار ابيض، شايفين سوء التفاهم اللي عمال يحصل؟ احنا بنعك الدنيا واحنا مش واخدين بالنا. ده فعلا بين هو يقصد وهي تقصد بيضيع الحب وتتخلق المشاكل الوهمية من لا شيء. المهم بقى يا زهرة هنا تفهمي انه لازم في الحالات دي وما شابهها تسكتي خالص، لان زي ما قلنا في المريخ مش بيقدموا مساعدة الا لو اتطلب منهم. فبلاش حاجات زي ايه ده مكتبك مش نظيف خالص، انت بتفكر هنا ازاي ولا بتشتغل هنا ازاي، او ايه ده ما تحطش دي هنا، دي ممكن تضيع زي الحاجات الكتير اللي بتضيع منك. انا عارفة ان الحاجات دي بتعصبنا احنا جدا كستات، بس كلها حاجات بسيطة نقدر نصلحها احنا وهتكون افضل لينا ولعلاقتنا بيهم. لكن توجيه اللوم والنقد عمره ما هيجيب نتيجة. الرجالة مهم جدا عندهم يثبتوا ان هم قادرين يوصلوا لهدفهم حتى لو كان الهدف ده حاجة صغيرة، زي الوصول لمطعم او ان هو يصلح الحوض وانت عمالة تقولي له كل شوية لا هات السباك هو هيعرف اكتر. يا ستي سبيه جرب، انت خسرانة ايه؟ بالعكس ده كمان ساعات بيكونوا حساسين للحاجات الصغيرة دي اكتر من الحاجات الكبيرة، ويقول لنفسه اصل هي لو ما كانتش واثقة فيا في حاجات صغيرة زي دي هتثق فيا ازاي في الحاجات الكبيرة. وكده يا زهرة انت فهمتي المفروض تعملي ايه لو تاه، او لو تصرف في البيت تصرف انت ما كنتيش راضية عنه او شايفاه مش صح 100%. التحسين والتطوير دي بتاعتك انت، وخليكي عارفة ان هو مش رافض رأيك ومش رافض كلامك، هو بس رافض الوقت والطريقة. فاقبلي رفضه من غير حساسية وهو هيتغير وهيجي من نفسه ياخد رأيك كمان، بس لما يحس ان انت دايما شايفاه حل للمشكلة مش هو نفسه المشكلة او هو نفسه اللي بيتسبب في اي مشكلة. يا جماعة طيبين طيبين. ثواني بس كده يا مريخي، انا اديتك حقك جدا، بس تعالى اقول لك حاجه. دلوقتي انت
فهمت طبيعتها برضو، وفهمت ان دي لغة الحب عندها. فزي ما طلبت منها في البداية تفهمك كده، هطلب منك انت كمان حاجة صغيرة. حاول شوية معلش تاخد كلامها من الناحية الكويسة، وان هي كده بتحبك ودي طريقتها في التعبير عن حبها. دي لغة الحب عند الزهرة، مش قصدها انتقاد خالص. وهقولك زي ما قلت لها، عارف امتى تقلق؟ تقلق من الست لو سكتت خالص بقى، لو سابتك تتوه زي ما تتوه، لو سابتك تحط دي هنا وترمي دي هناك، ساعتها تقلق من الست فعلا. وفي النهاية خليني اقولك واقولك ان الكمال مش من متطلبات العلاقات، لكن التسامح وفهم وتقبل الاخر هي فعلا اللي من متطلبات العلاقات الناجحة. وما تحاولش وما تحاوليش تغيري شخصية شريك حياتك في النقط اللي قلناها دي، لان دي بتاعته هو او هي. انت كل اللي عليك او عليكي تغيري طريقة التواصل معاه وردود افعالك، واحترموا اختلافاتكم واقبلوها علشان الحب يلاقي مكان بينكم. هستأذنكم بقى لو فعلا استفدتوا من الفيديو تدعموني وتعملوا شير للفيديو علشان تساعدوني اوصل المحتوى بتاعي لأكبر عدد من الناس، لان انا فعلا من غيرك ومن غيرك مش هعرف. ومنشن للناس اللي بتحبوهم علشان يعرفوا ان انتوا فعلا فاهمينهم وبتحبوهم زي ما هم. وطبعا لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان نكمل سوا باقي الاختلافات في الحلقات اللي جاية. وشكرا بجد ان انتوا اديتولي من وقتكم وسمحتولي اتكلم معاكم. انا انبسطت وياريت انتوا كمان تكونوا انبسطتوا.